السلام عليكم. اخر حاجه توقفنا فيها بطبيعه الحال هو الكالكول دو كو داشا. داكوغ فوالا دونك نعاودوا لو بروسيسوس ديال لا برودكسيون بطبيعه الحال. دونك اول حاجه كنديروها هي لاشا، من بعد كتجي المرحله ديال ستوك، من بعد لا برودكسيون، من بعد ستوك، من بعد كتجي المرحله ديال الفونت يعني لا ديستريبيسيون. تري بيان. دونك دابا غادي نشوفوا لو ستوك بطبيعه الحال. دونك بعد ما شفنا بطبيعه الحال لي زاشا، يعني لي زاشا يعني ملي انايا كنشري فوالا لا ماتيير بروميير او لا مارشانديز بطبيعه الحال، فهاد الحاله هذه كنحسب ما يسمى بلو كو داشا. داكوغ، واتفقنا في الحصه الماضيه ان لو كو داشا سي لو بري داشا بلس لي فري داشا. تري بيان. دونك دابا غنشوفوا لو ستوكاج. داكوغ فوالا، يعني لو ستوكاج يعني انني كنتوصل بالسلعه ولا لا ماتيير بروميير وهذا يعني وكنستوكيها بطبيعه الحال في لو ستوك ديالي ولا البلاصه فين كنحط ستوك يعني هونغار او اكسيتيرا. داكوغ، ولا ديبو ديال ستوكاج. تري بيان. دونك بالنسبه للديبو ديال ستوكاج كيكون عندي واحد السيد هو اللي مقابل الباب، وبالتالي كيسجل اي موفمون بالنسبه لو ستوك، يعني اي حاجه دخلات واي حاجه خرجت. دخلات لا كونتيتي كيسجلها كيبوينتيها، ملي كتخرج لا كونتيتي اخرى كيبوينتيها وكيسجلها. بطبيعه الحال فين كيسجلها في واحد الفيش كيتسمى سي ان فيش دو ستوك. Bien. Donc, on تعرفوا على دو فيش دو ستوك شنو هو. Donc, fiche de stock, comme vous voyez s'il vous plaît. Donc, une fiche de stock est une feuille qui permet de tenir donc à jour un état de stock. Elle permet de suivre les mouvements de stock. يعني c'est-à-dire donc les entrées et les sorties. D'accord. يعني شنو هي لا كونتيتي اللي خرجات وشنو هي لا كونتيتي اللي دخلات. Très bien, donc la présentation de la fiche de stock. Donc, s'il vous plaît, donc, que présente, donc la désignation, la méthode, voilà, donc fiche de stock. Donc, on a les entrées, les sorties et les stocks بطبيعة الحال. في كل بلاصة عندنا la quantité, le prix unitaire ou le coût unitaire وبطبيعة الحال كيكون عندي ما يسمى بالمونطون اللي هو التوتال. Très bien. Donc, si jamais يسولكم شي واحد كيفاش كيتيفالوي لو ستوك. D'accord. Donc le stock est évalué بثلاثه ديال لي ميثود، سواء بالفيفو سواء بالليفو سواء بالكماب. داكوغ فوالا. دونك نتعرفوا على المرحله الاولى اللي هي لا ميثود فيفو. شنو كنقصدوا بلا ميثود فيفو؟ يعني فيرست ان فيرست اوت، ستادير برومي اونتري برومي سورتي. اي حاجه دخلت عندي الاولانيه هي الاولى اللي خصها تخرج، وبطبيعه الحال كنهضر هنايا على الفيفو. دونك باش نفهموا مزيان القضيه هذه تبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم. دونك اون سي جامي دونك فوالا حنا شرينا لا كونتيتي الاولى، من بعد لا كونتيتي الثانيه اي لا كونتيتي الثالثه كما كتشوفوا معايا الاخوان. داكوغ. دونك في لوكا ديال الفونت اول حاجه خصها تباع ولا اول حاجه خصها تخرج، خاص تخرج بطبيعه الحال لا كونتيتي الاولانيه. داكوغ فوالا كما كتشوفوا معايا الاخوان. فوالا اللي كدوز ولا اللي كنخرج لا كونتيتي الثالثه كما كتشوفوا معايا الاخوان. دونك نشوفوا ان اكزرسيس انتروداكتيف باش نفهموا مزيان هاد لا ميثود فيفو اون كا براتيك. داكوغ فوالا بعد ما شفناها في لا تيوري نشوفوا دابا البراتيك. دونك عندنا واحد اكزرسيس. دونك عندنا لا دات، ليطا بطبيعه الحال، النومبر فوالا لونيتي لا فالور unitaire. دونك في لو 1 3 2020 دونك عندنا لو ستوك انيسيال هو 100 بياسه. لو بري يونيتير هو 10 ديال الدراهم الوحده. بالنسبه لو 5 3 2020 عندنا لا سورتي ديال 500 يونيتي. لا فالور unitaire خصنا نقلبوا عليها. لو 13 3 2020 عندنا لونطري، لو 18 3 2020 عندنا لا سورتي، وبالنسبه لو 28 3 2020 دونك اون لونطري ديال 200 يونيتي. بيان. دونك دابا غادي نشوفوا لا بريزونطاسيون ديال فيش دو ستوك. سي فو بلاي بالنسبه للفيش دو ستوك كندير ديما الطريقه هذه اولا هاد لا بريزونطاسيون هذه عقلوا عليها الله يرضي عليكم. فوالا دونك كتكون عندي واحد لا كولون ديال لا دات، لا كولون اخرى ديال لي زونطري، لا سورتي اي لو ستوك. بالنسبه لونطري سورتي ستوك دونك الداخل دونك كيتقسموا على ثلاثه ديال لي كولون. دونك لا كونتيتي لا فالور يونيتير اي لو مونطون. بطبيعه الحال كما ديجا شرحنا في لا بارتي الاولى ديال لا كونطابيلتي اناليتيك. دونك لا كونطابيلتي اناليتيك هو سي اون كونطابيلتي اللي هي ديتاي، كتعطيني لو ديتاي. داكشي علاش كنقسموا كل حاجه بوحديتها، يعني كنديروا لا كونتيتي يعني شحال هي لا كونتيتي، شحال هي لا فالور يونيتير، وشحال هو بطبيعه الحال لو مونطون اللي هو توتال او لا جلوبال. داكوغ فوالا. دونك اول حاجه كنديرها هو انني كنسقط لي دات اللي عندي.
le 1-3, le 5-3, le 13-3, quand vous voyez, s'il vous plaît. D'accord? Voilà. Donc d'abord غادي نشوفوا أول حاجة عندي كما كتشوفوا معايا بطبيعة الحال هو لو ستوك إنيسيال. لو ستوك إنيسيال دونك بعد سامبلومون دونك عندي 100 unité دونك اوتوماتيكمون غادي نحطها في هذه البلاصه هذه كما كتشوفوا معايا في البلاصه ديال ستوك لو بري يونيتير وبطبيعه الحال لو مونطون توتال سي با تو سامبلومون سي لا كونتيتي ملتيبلي بار لو بري يونيتير ولا لا فالور يونيتير. داكوغ فوالا. وبالتالي بالنسبه لي زوف دونك كندير لي تيغي كما كتشوفوا معايا الاخوان، سواء نخليها خاويه سواء كندير لي تيغي. نفس الحاجه بالنسبه للدياغنوستيك وهذا دونك لي زانيكس ديال باغ اكزومبل بحال لو اس جي او لا لو طابلو دو فينونسمون هذا دونك فوالا ما كنحطش صفر. داكوغ ما كنحطش في صفر الا ما كانتش عندي حتى شي فالور، سواء كنخليها خاويه سواء كندير لي تيغي كما درنا في هذا التمرين هذا. داكوغ فوالا. دونك نشوفوا ثاني لو 5-3 2020 دونك اون لا سورتي دو 500 unité. بطبيعه الحال كنحط هنايا 50 باردون دونك 50 unité سي با 500 مي 50 unité. داكوغ دونك 50 unité كنحطها هنايا. دابا المشكل كاين يعني كيفاش نحدد لو بري يونيتير. لو بري يونيتير بعد سامبلومون دونك فوالا هي 10 دراهم حيت نورمالمون عندي 100 unité وهاد 100 unité بطبيعه الحال لو بري يونيتير ديالها هو 10 ديال الدراهم. انا ملي غادي نخرج هاد لو ستوك بطبيعه الحال غادي يخرج بالثمن اللي عندي انا ديجا في ستوك اللي هو 10 دراهم اوتوماتيكمون كنحصل على 500 دراهم. مزيان. دونك شحال غادي يبقى عندي في ستوك كومبيان ديال لا كونتيتي بطبيعه الحال تبقى عندي 50. علاش؟ حيت كانت عندي ديجا 100 unité دابا ولات 50 unité. يعني شحال بقى عندي 50 unité. لا فالور يونيتير هو 10 دراهم وبالنسبه لي مونطون هو 500 درهم. كنظن لهذا نيفو هذا يعني كلشي فاهم ياك؟ فوالا. دونك نشوفوا لا سويت بطبيعه الحال. دونك لو 13-3 دونك شنو عندي؟ دونك عندي لونطري ديال 150 unité لا فالور ديالها هو 12 درهم. دونك كما كتشوفوا معايا كنسقط كل حاجه بلاصتها وبالتالي كنشوف كنحسب لو ستوك ديالي. بالنسبه لو ستوك كيكون عندي ديجا ستوك اللي ديجا عندي يعني 50 unité بلا فالور 10 دراهم. لو بري توتال ولا لو كو توتال هو 500 درهم. بالنسبه دونك بليس دونك لا كونتيتي اللي عاد دخلت في هذا لو جور هذا اللي هو لو 13-3 يعني 150 12 اي 1800 كما كتشوفوا معايا الاخوان. دابا بالنسبه لو 18-3 2020 سورتي ديال 80 unité. دونك لا سورتي ديال 80 unité تو سامبلومون دونك لا كونتيتي سورتي هي 80 يعني كناخذ 50 unité من الاول. داكوغ حيت 80 unité شنو فيها 50 ديال لو ستوك اللي ديجا كان عندي و30 غادي ناخذهم من لو ستوك اخر اللي فوالا اللي عاد دخل في لو 13-3. دونك كما كتشوفوا معايا الاخوان دونك 50 unité لا فالور يونيتير هو 10 دراهم وبالنسبه لو مونطون توتال هو 500 درهم. اللي كان دونك شحال خصني باش نكمل 80 خصاتني 30 unité دونك كنحطها هنايا من بعد ب 12 درهم وبالتالي كنحصل على 360 درهم. دونك هكذا كنخدموا الاخوان. داكوغ فوالا. دونك هذه هي لا ميثود فوالا. ومن بعد كندير تيري علاش؟ حيت لو ستوك ديال 50 unité مشى خرج ما بقاش عندي دونك بالتالي غادي ندير هنا تيري كون فو فوايي. وبطبيعه الحال دونك بالنسبه لي زونطري ما عندناش دونك غندير لي تيري. وبالنسبه بطبيعه الحال لا كونتيتي اللي بقات من 150 unité اللي جا دخلات عندي في لو 13-3 غتبقى 120 حيت درت 150 ناقص 30 بقات ليا 120. لا فالور يونيتير هو 12 درهم وبالنسبه لو مونطون توتال هو 1440. كنظن ان هذه المساله واضحه. داكوغ هذا هو لو برينسيپ ديال الفيفو بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل بالنسبه للفيفو. راه سي طري سامبل ماشي حاجه صعيبه. من بعد غادي نشوفوا لي فو الكماب وهذا يعني كل حاجه كيفاش نقدروا نتعاملوا معها مزيان. دونك لو ستوك ديالنا بطبيعه الحال دونك غادي يكون هو 120 12 1440 بطبيعه الحال. دونك لو 28-3 2020 دونك اون فوالا دونك نوتري ديال 200 unité 200 unité لا فالور يونيتير هو 13 درهم. دونك فوالا كيما كتشوفوا معايا كل حاجه غادي نحطها بلاصتها ونحسب لو مونطون توتال. ما عنديش لا سورتي يعني غادي ندير تيري داكوغ فوالا. وبالتالي شحال غادي يبقى عندي في ستوك؟ غادي يبقى عندي دونك 213 اي 2600. داكوغ فوالا. دونك دابا غادي نحسبوا لو توتال ديال لا كونتيتي. انا اللي كيهمني بالضبط هو ديال ستوك
اما ديال لي زونطري لي سورتي ما داكوغ. فوالا يعني غير باش نعطي واحد لا كريديبيليتي الفيش دو ستوك ديالي، ولكن اللي كيهمني بالضبط هو التوتال اللي خصو يكون عندي، اولا داك لو ستوك اللي غادي يكون عندي في فيش دو ستوك كما كتشوف معايا. دونك غادي نجمعوا التوتال ديال لي زونطري لا كونتيتي، دونك 450 من بعد دونك 5400 يعني كناخذ 1800 زائد 2600 من بعد 1130 من بعد فوالا 1360. لا كونتيتي اللي كتهمني انايا بالضبط هو 320 كي درت ليها يعني كنمشي لو 28 3 2020 لو ستوك ديالها دونك لا كونتيتي عندي 120 عندي 200 وبالتالي كنجمع هاد لي دو كتعطيني اوتوماتيكمون 320. بالنسبه لو مونطون توتال كناخذ 1440 زائد 2600 كنحصل على هاد لا فالور هادي 4040. وباش نحصل على لو بري يونيتير ولا لا فالور يونيتير ما كناخذش 12 زائد 13 لا، ولكن كناخذ 40040 ولا 4040 باردون مقسومه على 320 وبطبيعه الحال كنحصل على هاد لا فالور هادي. هادشي اللي كاين على الاخوان. Merci bien pour votre attention. Donc à la prochaine, Inch'Allah.